Bonjour mes élèves du deuxième secondaire lettres. Notre leçon aujourd'hui dans le trigo. Premièrement, les 4 leçons, unité 4, leçon 1, c'est le loi de sinus. Et loi de sinus dit, règle بتاعتها بتقول كده A sur sinus A est égal à B sur sinus B égal à C sur sinus C est égal à 2R. البتي A اللي فوق دي كلها هنلاحظ ان هي بتبقى سيمبول للكوتي، يعني كوتي بي سي بنعمل له سيمبول بتي A، لكن انجل A الانجل A بيبقى انجل بكتب ماجسكول، يبقى المينيسكول يقصد بيها اللي هي الكوتي l'opposé de l'angle A. وهنا البي l'opposé de l'angle B، يبقى دي مينيسكول ودي برضه مينيسكول. نفس الكلام هنا انجل سي وده انجل ودي كوتي سي، يبقى الانجل سي l'opposé بتاعها الكوتي بتاعتها بوتي سي. يبقى A وبي وسي اللي لتر بوتي دول معناهم ان هم كوتيهات. لكن لما اقول سينوس A سينوس B سينوس سي دول كده معناهم ان هم sont des angles. طبعا سينوس لازم يبقى سينوس انجل. égal à 2R. ايه 2R ده؟ الريون ده الريون بتاع الايه؟ الريون دو سيركل سيركونسكري. سيركل سيركونسكري يعني السيركل اللي بيلف على التريونجل الريون بتاعه 2R. Par exemple, ABC est un triangle tel que mesure de l'angle A 75, mesure brute égale à 34 et la petite A est égale à 10,2. يبقى الكوتي بتاعت BC اللي هي الopposé de l'angle A est égal à 10,2. Calculer petit B et petit C à 1 cm près. Petit B يعني عايز الكوتي بتاعت AC، petit C يعني عايز الكوتي بتاعت AB. يبقى الرجل بتاعتي بتقول ايه؟ Premièrement هنلاحظ ان ده تريانجل A B C ده تريانجل، يعني ده 75 ودي 34، بيان سور اقدر اجيب الفالور بتاعت C. اجيب الفالور بتاعت السي ازاي؟ عامل 180 موان 75 بلس 34 ça me donne 71، يبقى انا جبت الفالور بتاعت سي. يبقى انا عندي التراز انجل كلهم معروفين. فالرجل بتقول A على سينوس A اتجاه B على سينوس B على C على سينوس C، يبقى لو عايز يبقى اعمل رامبلاسي الA بتي A بتاعتي ب 10,2 سور سينوس A انجل A ب 75، بتي B مش عارفين عايزين نجيبها سور سينوس 34 est égal à petit C sur sinus C اللي احنا جبناها ب 71. عشان اجيب الفالور دو بي بعمل سيزو، بعمل 10,2 فوا سينوس 34 sur 75، وبرضه عشان اجيب الفالور بتاعت سي هعمل 10,2 فوا سينوس 71 sur sinus 75. يبقى الفالور بتاعت بي هيطلع لي ب 6 ده بالكالكولاتريس. Déterminer la longueur de la plus grande côté du triangle ABC. طيب انا عشان اعمل اجيب الانجل A B C بيقول لي عايز اللونجر بتاع اكبر كوتيه. اللونجر اكبر كوتيه ده اوبوزي دايما فين؟ لاكبر انجل. طب انا عندي انجل ب 49 وانجل 76 17، يبقى لازم اعرف الانجل الثالث بكام الاول. يبقى هعمل 180 موان الفالور بتاع الدوز انجل دول هيطلع 54 و 32. يبقى انا عندي واحده 49 واحده 76 واحده 50، يبقى اكبر انجل هو مين؟ هو انجل بي. يبقى لا بلو لونج كوتي هي البيتي بي اللي هي قصاد الانجل بي. يبقى بي على سينوس بي على سي على سينوس سي، بيتي بي عايزين نجيبها، سينوس سي عندي انجل سي 76 17، بتي سي هو مديهاني ب 11,22 سور سينوس 54 32. ابتدي اعمل سيزو، يبقى بي ايجال ده فوا ده ديفيزي بار ده هيطلع لي فالور 13,38 par la calculatrice. Exemple, résoudre le triangle ABC et mesure de l'angle A 36, mesure de l'angle B 48 et petit a est égal à 8. Approchons à un résultat à 3 décimales. Et résoudre le triangle, c'est-à-dire trouver tous les inconnus. أنا عندي triangle بيبقى فيه 3 angles و 3 côtés. هو مديني 2 angles يبقى أكيد محتاج أول angle ناقصة، ومديني كوتيه واحدة يبقى أنا محتاج كمان 2 كوتيه تانيين. يبقى premièrement أنا عندي هنا angle A angle B أقدر أجيب angle C على طول، يبقى هعمل 180 موان 38 و 36 et 48 ça me donne 96، يبقى أنا جبت الفالور بتاعت mesure C. mesure C ب 96. برضه هشتغل بالرجل بتاعت السينوس، يبقى A على سينوس A على B على سينوس B، A sur سينوس A B sur سينوس B. الفالور دو A، الفالور دو A هو مديهاني ب 8، سينوس A ال A عندي ب 36، فالور دو B عايزين ندور عليها ايجالا اجي sur سينوس 48. يبقى كده جبت ايه؟ الفالور دو B عن طريق السيزو، يبقى 8 فوا سينوس 48 ديفيزي بار سينوس 36 ça me donne B est égal à 10,11. فاضل في سي برضه، يبقى عندنا A على سينوس A على C على سينوس C، اقدر اجيب الفالور بتاعت الايه؟ السي، يبقى عندي الA ب 8
والA, sinus A, sinus 36, C sur sinus C. Alors, petit c est égal à 8 fois sinus 96 sur sinus 36 برضه بالكالكولاتريس يبقى 13.5. هو طبعا 3 ديسيمال يعني بكتب بعد الفيرجول 3 nombres 5 cm. Un autre exemple, ABC est un triangle tel que petit a est égal à 15, mesure A 60, mesure B 45 et calculer la C et la longueur du rayon du cercle circonscrit au triangle ABC. طيب هو هنا طبعا عايز سي وعايز الريون كمان. طيب طبعا premièrement انا عندي الانجل A وانجل B، اقدر اجيب الانجل بتاعت سي يبقى 180 موان الدو انجل يبقى يطلع لي سي égale à 75. C على sinus C égale A sinus A. valeur de C petit c عايزين نجيبها يبقى C على sinus 75 égale à 15 اللي هي ال A على sinus 60. اقدر اجيب C بالسيزو يبقى 15 fois sinus 75 sur 60 يطلع لي égale à 17. فاضل لي عايز ايه كمان؟ عايز الريون دو سيركل سيركونسكري، عايز R. احنا اتفقنا ان A sur sinus AB sur sinus B C sur sinus C égale à 2R. يبقى لو عندي فراكسيون كامله زي A sur sinus A مثلا، عارف ال A sur sinus A اللي هي 15 sur 60 جاهزه، الكلام ده يجي ايه؟ 15 sur 60 égale à 2R. A على sinus A égale à 2R يبقى 15 sur sinus 60 égale à 2R. يبقى 2R seulement هحسب الفالور دي بالكالكولاتريس ممكن اطلعها يبقى اتجاه ايه؟ يطلع لي 18 يبقى divisé par 2 يطلع لي R. R est égal à 18 sur 2 est égal à 9. Un autre exemple, ABC est un triangle inscrit dans un cercle. مديني AB est égal à AC est égal à 182 يبقى ده اللونجور بتاع deux côtés قد بعض يعني ده triangle isocèle. La longueur du rayon du cercle est 100 cm يبقى R بتاعتي ب 100. Calculer la longueur de la base BC à un décimal près et l'aire du triangle ABC. طيب premièrement ادي التريانجل بتاعي جوه السيركل انسكري عندي الريون ب 100 وزي ما اتفقنا الدو كوتي دول 182 يعني ده تريانجل ايزوسيل. انا عندي الA اللي هي B على sinus B او اقدر اقول عليها AC sur B est égal à 2R وانا عندي دي 182 sur sinus B est égal à 2R c'est-à-dire 2 fois 100 يبقى 200 يبقى sinus B seulement هعمل 182 sur 200. عشان اجيب الفالور دو B هعمل شيفت sinus للفالور دي كلها بالكالكولاتريس هيطلع لي الانجل بتاعي 65 ديجري 30 minutes 19 سكند يبقى كده جبت الانجل B. طبعا انجل B وانجل C دول قد بعض لان ده تريانجل اوريدي ايزوسيل يبقى عندي B و C الاثنين نفس الفالور 65 30. طيب يبقى اقدر اجيب الفالور دو A اقدر اجيب الفالور دو A 180 موان 65 دي 2 fois moins 2 fois 65 ça me donne 48 59 22 يبقى الانجل السومي بتاعي اللي هو الانجل A ده جبناه كمان ب 48. اقدر اجيب بي سي دلوقتي اقدر اجيب بي سي اللي هي اقصد بيها بتي اي c'est-à-dire انه A على sinus A اللي هي بي سي على sinus 48 est égal à 182 على sinus 65 يبقى البي سي seulement هعمل سيزو ده فوا ده سور ده هيطلع لي ان بي سي est égal à 150.9 سنتيمتر ده نيميرو A. هو كان بعد كده سألني على الاير دي تريانجل في طريقه جديده هناخدها المفروض في بريمير سكوندير اللي هو الاير دي تريانجل غير اللي هي باس فاتور سور دو بتاعت بريمير. في عندنا رجل ثانيه بتقول اير دي تريانجل جال ان دومي برودوي دو كوتي يعني اعمل دو كوتي فوا بعض فوا دومي فوا سينوس لونجل كومبري لازم يكون الانجل اللي كومبري اللي بينهم. يعني في الاكزامبل اللي احنا فيه ده هيبقى ان دومي ا بي فوا سي اللي هم الدو كوتي اللي كانوا ايزوسيل فوا سينوس انجل ا ده اللي بينهم هم الاثنين يبقى ان دومي ا بي ب 182 و سي برضه ب 182 فوا سينوس انجل ا اللي هو كان كومبري انتر اللي احنا جبناه 48 59 22. احسب الفالور دي كلها كده بالكالكولاتريس هيطلع لي 12497. Application de la vie quotidienne sur les règles du sinus. طبعا الحاجات دي بشوف بستفيد بيها ايه ممكن اقيس بيها ايه واحسب ايه. انا dans la figure suivante il y a trois positions géographiques qui représentent un triangle. La distance entre la position A عندي A et la position B est égale à 236 km. في عندي ما بين الاربر وما بين الميزون في ديستانس بتاعتي وما بين البي والA في ديستانس ثانيه من الA والسي في ديستانس ثالثه. هو مديني اول حاجه ان البوزيشن ما بين A وB est égal à 236 متر
kilomètres المفروض. La distance entre la position A et la position C est égale à 262. Et la mesure de la position B est égale à 72. Je me dis l'angle d'A est 72. Oui, on dit l'angle dit B 51. Oui, la distance entre la position C et la position B. عايز اجيب الديستانس ما بين C و B. طبعا انا premièrement عندي deux angles واحد 51 واحد 72 اقدر اعمل 180 moins 2 valeurs ده اجيب لي الانجل الثالثه اللي هي 57. يبقى الرجل بتاعت اللوا دو سينوس اللي هي بتي ا اللي هي بي سي سور سينوس ا، بتي سي اللي هي ا بي سور سينوس سي. بي سي ما اعرفش الفالور بتاعها، عايزين نجيب الفالور بتاعها. يبقى سينوس ا ب 51 و ا بي مديني 236 على سينوس 57. هعمل السيزو بتاعي يبقى 236 fois sinus 51 sur sinus 57. Ça me donne approximation 219 mètres. وكان طالب تاني حاجه دوزيامون لير دو تيران تريانجولار dans la position ABC، يعني عايز الار بتاعت الايه؟ التريانجل. واحنا اتفقنا ار تريانجل كان ليها رجل جديده اللي هي ان دومي كوتي فو كوتي فو سينوس لونجل كومبري. اقدر اعتبر ان دومي ا بوتي سي، يعني الكوتي بتاعت ا والكوتي بتاعت سي فو سينوس بي، انجل بي ده اونتر بوتي ا وبوتي سي. يبقى ان دومي ا جبناها اللي هي 218.6 و بوتي سي 236 ومدياني وسينوس 72 اللي هي بتاعت البي. اقدر اطلع الفالور ده كله في الاخر يطلع 24542 cm au carré. Et merci pour votre attention et au revoir.